5 ايام صافي. ديال البارح الدراري ما صورناهاش، جات زوينه ياك خالتي؟ دقتيها؟ لا، جات زوينه. حسن. اه، جات فنه ديال البارح، جات هشيشه. ما دقتيهاش يا؟ حرقات. ماشي تحرقات، تحمرات، جات زوينه. تحرقات الوليد. ما تحرقتش، تحمرت. ها. تحمرات. هذا الطاجين هذا. خايب الدار. داير. هذا داكشي دار لي البارح. رقيق رقيق. ماشي ها هو الطاجين اللي زوين ها. هذا زوين. هذا غزال هذا ان شاء الله يا ربي. دابا تنجي غنديرو الحرشه ان شاء الله الخدامه. اه والله يلا. ايوا، الصباح درنا لهم الملوي، دابا. مشيت نجيب لهم السفنج الساعه، هذاك مول السفنج الساد. حتى البارح بقى شي ساد. اه، ما عرفتش مالو ساد. ماشي واش سد ولا غادي يكمل وتيمشي؟ لا، ساد الوالده. اييه. اه، لا ساد. لا لا، ما يكونش هذاك الوقت. لا، كنظن هو من دوك النواحي ديال الجديده، مشى للموسم واقيلا. بصح. ديال مولاي عبد الله، داكشي علاش سد. ايوا معذرو، قول مشى للموسم. ايوا صافي. يونس يونس. انا مال العيشه. قلتي بغيتي توريهم الكوزينه. آه، بغيت نوريهم كوزينه. والله العظيم واحد المشاهدات خلاو لنا تعاليق، قال كنا متشوقين يشوفوا الكوزينه واخا مازال ما كاملاش. لا، تعرف حتى تكمل. يا ربي. راهم يشوفوا فيها ان شاء الله باذن الله. كوزينه طالعه واعرة ما شاء الله. اما واحد dressing قال له ما تعرفي والو. ال dressing طالع زوين عايش. واعر تبارك الله، داكشي كامل طالع واعر والله العظيم ما شاء الله. الله يكمل كلشي بخير وعلى خير يا ربي. امين يا ربي امين.